العرض ما زال مستمر مثل ما تشوفون، ب20,000 هو وتوصيله يوصلكم. هاي الكراتين بها اجهزه، بها يعني لا على تعيين، اللي تشوفونه هنا يجوز يوصلك غيره. المهم عرض عشوائي ب20,000 دينار، توصيله مجاني كافة محافظات العراق. خليكم للعلم، هذا العرض بيه مكياج وبيه عناية وبيه اجهزة وبيه صابونه ام العشره، تمام؟ فشنو اللي تردونه ان شاء الله راح تلقونه بهذا العرض، وان شاء الله ينال اعجابكم. شوفوا له، هذا جاي ينباع بثلاثة وباربعه، هذا التركي منزله وياهم. تركي شنو؟ هذا الكوري. حياكم الله، هذا العرض مثل ما تشوفون سعره 20,000. اليوم انتظروا، اكو بث قوي، البث راح يصير فيه عروض full 1 على 1. اكو حساب اريدكم تتابعونه، اللي هو حسابنا الجديد، cosmetic بيت الكحل الاحتياطي، ما متابع غيره، تدخلون تابعوه، تمام؟ لان العروض اللي راح تنزل بيه احلى من هاي العروض اللي جاي انزلها هنا، وراح تنفتح بيه مسابقات. خليكم وياي. وهاي الصابونه هواي عالم سالوا عليها، تعال، هاي الصابونه شرط ام الختم، تمام؟ سعرها 10,000 دينار، منزلها هنا اللي يجيني اكراما واجلالا للجيته ب 5000 دينار، الصابونه والغسول والليفه مالتها، وابيع عنها بالضمان. امانه الله اذا مو full مو قبول. مكاننا بغداد، مدينة الصدر، قياره، قطاع 21. خلينا ننزل نسوي لكم عرض على القمصله. وهاي القماصه مثل ما تشوفون ب 500 دينار، اي قمصله مسويها هنا سعرها 500 دينار، مثل ما تشوفون بها قياسات خير من الله واشكال خير من الله. اي واحد يريد يجينا خليه يجي، هلا بي. وهاي البدلات مثل ما تشوفون، البدلات قبالكم كلها على 1000، اي بدله سعرها 1000 دينار، البدلات جدد، خليكم وياي. وهذا كله على 500. هاي البدلات وهاي موديلاتها كله جديد، سعر القطعة 1000 دينار بس، كله جديد درجة أولى. اللي يريد جملة عنده واللي يريد مفرد عندي. سعر البدلة مثل ما قلنا 1000 دينار، وسعر القماصل هنا وهنا 500 دينار بس. حياكم. والشباب جاي يجهزون هنا مثل ما تشوفون، هذا الطابق كله عروض، 80% من غراضه منزلها ب 1000 دينار. وهذا الاكسسوارات الغجرية شيئا منزلها اربع قطع ب 1000 دينار، القطعة بربع دينار بس. هاي الغراض مثل ما تشوفون خير من الله، اي واحد يريد يجي مكاننا بغداد، مدينة الصدر. هاي قبالكم الغراض قاطبة على 1000 ما عدا كم حاجة، واحنا بالخير. وهذا الغسول التركي مسوى عليه عرض ثلاث قطع ب1000 دينار بس. وهذا المعجون سنسوداين شرط وكالة، ثلاث قطع ب1000 دينار بس. اغلق، يلا بالعافية. كل الالوان بي، مال شو اسمه، مال حساسة، مال لثة الملتهبة، مال تبييض، تمام، مال رائحة كريهة، شنو اللي تاخذونه ثلاثة ب1000. وهذا مثل ما قلنا بربع دينار، بالعافية. هذا المكياج قاطبة سعر القطعة 1000 دينار بدون استثناء، أي حاجة تكضونها ب1000، خليك وياي. وهذا الفلورمر البي 120 لون منزله ب 1000 دينار بس. eyeliner، eye shadow، tint، مسكارة، أي حاجة تلقونها هنا سعرها 1000 دينار بدون استثناء، أي حاجة تلقونها هنا سعرها 1000 دينار. وهاي الحمر مسوي بها عرض اليوم قطعة ب 500 دينار. وما اسولف لكم هنا على هاي الغسولات وغيرها، اغلبيتها على 1000 اذا مو كلها، واحنا خدام. والعطور ثابتة اسعارها. العرض اليوم همه، لان هواي عالم قالوا لي مدد لنا العرض، اليوم اخر يوم. اي عطر فرنسي تاخذونه ثلاث قطع ب 5000 دينار، واي معطر اي ركسونه كذلك ثلاثة ب 5000 دينار، عطور معطرات.